أهلا وسهلا بكل المستمعين والمستمعات راديو الجالية بعد غيبة ليست بالطويلة، ولكن غيبة لبعض الظروف يعني الشخصية. أعود لكم اليوم عبر راديو الجالية، وكما عودناكم دائما الستار. هذه الحلقة سأحاول كما تم الاتفاق المبدئي أن نعالج من خلالها بعض الظواهر أو بعض القضايا التي تهم كل المغاربة داخل وخارج الوطن. فبغيت أريد أن أتقاسم واحد الشيء عشت هذه اللحظة هذه واحد 4 ساعة مع جميع المتابعين والمستمعين والمستمعات ديال راديو الجالية، وهو أنني تلقيت هدية هي عبارة عن واحد الرواية جميلة جدا لصديق جديد كذلك، وأعتز بهذه الصداقة، وهو الأخ والأستاذ والمبدع محمد بن سعيد، الذي أهداني أحد أو ابنه البكر في أول عمل ديالو، لهيب الجهات، تحت اسم لهيب الجهات. وأريد أن أستمد من هذه الرواية ومن عنوانها، الذي أكيد من خلال العنوان ممكن نقرأ كما يقال بأنه الكتب تقرأ من عناوينها. وهذه الرواية فالعنوان ديالها ينم عن مجموعة من الخبايا ومجموعة من الأسرار داخل وبين وتحت وفوق الأسطر. فغادي نربط الموضوع ديالي بعنوان الرواية لهيب الجهات، وسأقول اليوم لهيب لهيب بعض المناطق في المغرب. وكيف ما عشنا كاع كاملين وحنا كمواطنين خارج المغرب وكمتتبعين لكل ما يروج في المغرب، هذا الأسبوع حدثين مهمين، وفي الأخير غادي نتناول غادي نضيف عليهم واحد الموضوع آخر له علاقة بالحدثين. أول حدث هو الخرجة أو التظاهرة أو الاحتجاج أو الوقفة، أو نسميها ما شئنا، نسميوها اللي بغينا. في الأخير عندها اسم واحد، وهو أنه الناس عياو، الناس تقهروا، الناس صبروا، وصلوا لواحد الحالة باش يقولوا اللهم إن هذا منكر. وقالوها بأحسن الطرق، قالوها بشكل حضاري، قالوها بشكل ما عطاوش الفرصة المجموعة من يريدون الاصطياد في الماء العكر. لماذا؟ لأنه احنا دائما أي واحد كيخرج يقول شي كلمة حق، دائما كنحاولوا ما أمكن نشيطنوه أو نوسوسوه أو ندخلوا ليه الشك أو ندخلوه في واحد المتاهات حتى نعطيو به العبرة إلى الباقي. وهذه في فنون الحرب، كاراتيه والجمباز والبوكس، كيقول لك دائما كيقول لك صاحب دعوتك خصك تمشي تضرب واحد مزيان، الا ضربتي واحد الاخرين غيهربوا. وهذو اللي كيحاولوا الصراحه يديروها. والمجتمع فهو ليس في معركه، المجتمع هو في تطور. ف في المغرب سمح الله من يريد ان يطبق هاد ما نقولش هي نظريه، بل هذه الافعال عندما تحتج المجتمعات، فالجهات المسؤوله تستمع، الجهات المسؤوله تقدم وعود وتحاول قدر الامكان ان تنفذ هذه الوعود.
لان وكما كيف ما قلتها دائما، وهنا غادي نحاول نرجع لديك الدارجه اللي كنرتاح فيها اكثر. كيف ما كنقول دائما بان الوطن يتكون من شعب، حدود جغرافيه، يعني على المستوى الارض وعلى مستوى السماء، ويعني رايه وعمله. راهي الا حيدنا الشعب اش غيتحكموا؟ دابا نبداو حنا مع الاحزاب السياسيه. شكون اللي غيصوت عليكم؟ هذاك الشعب. اذا هذا الشعب هذا راه خرج، وكانت قبيله ايت بوكماز خرجت بشكل حضاري، ويعني المطالب ديالها انا والله العظيم يعني غادي نقولها، ولكن غادي نقولها وانا حشمان من العار، ونحن على يعني في 2025 في القرن ال21. وكلمه جوج لا سيما في الاعلام الرسمي المغربي، كلمه جوج مونديال 2030، كلمه جوج مونديال 2030، كلمه جوج كيوريونا المركبات اللي كتبنا ديال طنجه وديال مركب مولاي عبد الله ومركب ديال البريد، ومهم المركبات اللي كاينه في المغرب. ولا كان هذا الشيء كيدار بهذا الانجاز، يعني بهذه السرعه القياسيه وبهذا الاهتمام جيد، ولكن هذا الانجاز يعني بفضل من؟ نتساءل بعض الشيء، نتساءلوا هل انتم الناس المسؤولين، الناس اللي مسؤولين على تسيير الشأن العام، هذه الانجازات الفضل ديال من فيها؟ اكيد هناك سياسه يعني او مخطط استراتيجي كبير يفوق يعني الأحزاب في الزمان والمكان، وهو مخطط ديال عاهل البلاد ديال جلالة الملك محمد السادس نصره الله. ولكن أنا أتحدث هنا يعني الإنفاق، وهذا هاد المنجزات كدار بواحد فلوس. هذيك الفلوس منين كتجي؟ هذيك الفلوس ما كطيحش من السماء، هذيك الفلوس هي كتجي من الضرائب ديال المواطنين بالدرجة الأولى، ضرائب المواطنين بالدرجة الأولى، والاستثمارات و حتى المغرب غادي نقولوا بأنه يعني هناك يعني اقتصاد جيد. عاوتاني هذه 3 سنوات متتالية وأنتم تحدثون أكثر من 3 سنوات، لربما 20 سنة الأخيرة أو 25 سنة، ولكن أصبح يعني هذاك كي كيقولوا داك العكاز ديال العمى اللي فوق ما كيتلف كيشد فيه اي حاجه كتوقع، الجفاف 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 الجفاف. اذا الا كان عندنا جفاف مستمر، عندنا اقتصاد ماشي هو هذاك، اذا كتبقى لنا الضرائب، تحصيل الضرائب. اذا كل ما يصرف من تجهيزات او من تجهيزات يعني كبرى، من طرقات ومن لوطوروت ومن TGV ومن ملاعب كبرى ومن اكيد هناك، هذا موضوع شق اخر لربما غادي يجي الوقت ديالو حتى هو غادي نتحدثوا عليه. هناك قروض من صندوق النقد الدولي، ولكن هذه اقتراضات عفوا من صندوق النقد الدولي، ولكن هذه الاقتراضات تكلف المغرب يعني باش يقدم تنازلات لربما هي من ساهمت بعض الشيء فيما وصلنا إليه. فنبقى دائما مع ما حدث في بوكماز، وهذا الشيء اللي طلبوا هاد الناس. كي قلت أنا نحشم، غنعاود نرجع، كي قلت قبيله نحشم، طالبين مستشفى. واش باش تطلب يكون عندك طبيب واحد ماشي مستشفى، دابا حتى مستشفى راه بالمغرب راه مستشفى، راه مستشفى يعني اسم كبير. دابا راه الناس كيطالبوا غير بواحد جوج ديال البيوت يكونوا مغطين وفيهم واحد الناموسيه، واحد السرير، وتكون فيهم شويه النظافه، وفيه واحد المولده وواحد الطبيب اللي يقدر يستمع ليهم، لحقاش الناس معزولين عن العالم، معزولين. ما عقلتش، ما عرفتش، ما بقيتش عاقل شحال من كيلومتر اللي كانوا قالوا. كيطالبوا كذلك بطرق، كيطلبوا بتعبيد ديال الطريق والتزفيت ديالها باش يقدروا باش يتواصلوا مع العالم الخارجي.
وانا في حقيقه يعني بشيء من حب الاستطلاع دخلت كنشوف قريه ايت بوكماس، وحاولت نشوفها في الفصول كاع كاملين، وشفتها في فصل من فصول الثلج ديال الشتاء، وكانت ثلوج، وكان الله يعطيكم الصحه يعني المستمعين والمستمعات، كنطلبكم الله يعطيكم الصحه كاملين تدخلوا وديروا ايت بوكماس وشوفوها في ايام ديال الشتاء، وتشوفوا هذه القريه كي دايره. راها ماشي معزوله، راه كتصبح يعني قريه لا علاقه لها، كانها ما موجوداش، ما كيبان لك لا شانطي، ما كاين لا طرقان، ما كاين لا ما كاين حتى شي حاجه. كاينه واحد الكتله ديال السكن، فيها واحد الناس يتعايشون فيما بينهم، عندهم اقتصاد محلي ديالهم، يعني كانهم يعيشون في قاره خارج القاره الافريقيه، وفي وطن خارج في وطن اسمه المغرب. فهذه ايت بوكماس. قلت مستشفى، زائد المستشفى يطالبون بماذا؟ يطالبون بملعب ديال الكره من ملاعب القرب. هاد ملاعب القرب دابا باش الناس عاوتاني ما يبقاوش، لحقاش كي قال واحد السيد من قال لك بانه ولا واحد يستغل الفرصه ويحاول تسييس انه مجرد يدير لك روبيني في الحومه خاصو يلعبها كورقه سياسيه، وهذه راه اصبحت من الحقوق. هذا راه حق، راه ماشي مساله من حقك يعني من حقك يكون عندك الماء والضوء والهاتف والطريق يعني واصل لك حتى للدار، لانه نورمالمون يعني باش نتكلموا على العيش الكريم ونتكلموا على احترام يعني المواطن ويحس براسه بانه مواطن بمعنى الكلمه، لان المواطنه ليست فقط بطاقه تعريف. المواطنه هي يعني نحافظ لك على كرامتك انت كمواطن، ونهيئ لك يعني الحد الادنى، يعني كيف يعقل مره اخرى يا عباد الله، ونقولوا بانهم ناس كيطالبوك يقول لك ما عندناش الريزو، اي ما عندهمش الانترنت. وحتى داك الصبيب اللي كيوصل لهم ديال الانترنت يعني كيوصل بشكل متقطع، ولا ربما كيوصل لهم ربما مديرين شي شركه من الشركات 3 اللي كاينه في المغرب مدايره شي اونطين بعيد وكيوصل لهم الصبيب. والدليل على هذا انه واحد الراجل يعني من خلال مجموعه ديال المواقع وكذلك المراسلين في حوار معاه قال لي ودي انا عندي وكاله ديال صرف الاموال، وكيجيو عندي الناس اللي كيستافدوا من الدعم ديال امو ولا اومو ولا المهم مع هذه الحكومه كل الاسماء مباحه ما كاينش مشكل، كي اومو امو تيد ماشي مشكل. المهم وهو انه كيمشيو الناس باش يصرفوا هذيك البركه اللي من حقهم، ما نقولوش كتعطي اللي لحقاش دابا ولا كلشي كيلعب على القضيه من العداله والتنميه، وبداو وقبل العداله والتنميه كلهم كانهم كيعطوهم صدقه. اي وزير كيخرج كيقول لك حنا درنا الدعم للمواطنين، راه ما درتي لهم حتى شي حاجه من عالم اخر، ما درتي لهم شي حاجه عطيتيهم صدقه، راه الناس هذاك تضامن ما بين المواطنين. يعني صافي كتاخذ واحد مجموعه ديال الفلوس وكتشد كتقول هذه للصحه، هذه التجهيز، هذه للتعليم، هذه للدعم. يعني هذيك الفلوس راه ما عطيتيهاش من جيبك، نهار اللي تعطيوها من جيبكم اجوا بقاو نتكلموا بقاو تقولوا راه حنا كعطينا درنا واحد حنا الناس يعني الاعيان ديال البلاد. كي قال رئيس الحكومه يعني وانا هنا لا اتحدث عن السيد يعني السيد عبد العزيز اخنوش كشخص، ولكن اتحدث عنه كمسؤول، لانه عندما يقول كيقولها بواحد الشكل يعني بتحدي، بنبره ديال التحدي، هي ممكن تقال ولكن ماشي في جلسه برلمانيه. كيقول لهم الا كنتوا غتبقاو تقولوا غير اي واحد كيعرفني انا راه كنعرف ثلثين ديال الناس اللي مستثمرين في المغرب. اذا بنبره يعني ديال التعالي وديال التهديد، يعني الا هضرتوا معايا انا راه غنوقف لكم الثلثين ديال الناس اللي مستثمرين في المغرب، وهذا في حد ذاته خطر. لان المسؤوليه عندما تكون يعني رئيس حكومه، فانت يعني ما كتبقاش كتولي واحد السيد اللي كتسمى رجل دوله. ورجل دوله
يعني يزن الكلام ديالو وما كيدخلش في دوك السجالات وما كنقولوا يعني ما خاصوش يطيح في الفخ، لانه داخل البرلمان كيكون هناك مجموعه من الاسئله الاستفزازيه ومجموعه من الاشياء، لان المعارضه لها دور ولها ورقه، وكذلك هي كذلك تريد ان تمرر الخطاب ديالها حتى تقول للمواطنين ها انا موجوده داخل البرلمان، ولكن هذه كتبقى معارضه كيف ما كان الحال كتبقى معارضه. انما كرئيس حكومه يعني وقلت كتكون رجل دوله، ورجل دولة يجب أن يعني يتحلى بالكثير من الرزانة والتفكير في يعني في البلاد، والتفكير في المستقبل ديال البلاد، في الحاضر وفي المستقبل ديال البلاد. فقلنا هادو جوج ديال باقي شي جوج اخرين وغادي ندوز للموضوع الثاني، ولكن باش ما نقنطكمش نخليكم مع الفاصل الموسيقي، وقبل منه ما تنساوش الله يعطيكم الصحة اتصلوا بالرقم 603 22 0707 داخل إسبانيا، ومن خارج إسبانيا 0034 603 22 0707 وراء الستار. تستمعون إلى راديو إذاعة الجالية. استمع الآن إلى راديو الجالية، صوت المغرب في كل مكان. تستمعون الآن جواد بشرى في حلقة جديدة من برنامج وراء الستار، نقاشات جريئة، قضايا تهمنا كمغاربة داخل الوطن وخارجه. ابقوا معنا فقط على راديو الجالية. عدنا مرة أخرى للمشاهدين وللمستمعين، إن شاء الله المشاهدين كنظن بأن هذه الحلقة لربما سنخلق المفاجأة وغادي تكون يعني ممكن تشاهدوها. فعلى أي نتابع. فقلت بأنه مطالب بسيطة جدا، مطالب كنظن لو تحقق في أقل من شهر. شانطي غادي نديرو شانطي، شحال غنديرو 20 كيلومتر، نديرو 100 كيلومتر، يعني 100 كيلومتر يعني ماذا بالنسبه للخزينه ديال الدوله، او لا بالنسبه الشركه من الشركات الكبرى كجيتار وكشركات يعني اللي كيدوزوا لها المشاريع الكبرى، يقولوا لها سيري راه عندنا مشكل، الله يعطيك الصحه غدوز لينا واحد 30 ولا 40 كيلومتر، بغينا يعني تكون منجزه في ظرف قياسي، غتمشي غتنجز في ظرف قياسي. وحنا شفنا عشنا حالات بانه عندما تكون الاراده فشفنا الجبال كيطيحوا في المغرب، الجبال كيطيحوا يعني في اقل من اسبوع، والدليل على ذلك وهو يعني الزلزال اللي كان في حواز مراكش، وشفتوا كيفاش يعني الناس يعني اخترقوا الجبال باش على الاقل يفتحوا الممرات باش يقدروا يعتقوا الناس. هذا بالنسبه يعني الشانطي راه من الوسائل الاساسيه باش كتربط يعني جميع المجالات، يعني الحضاري مع القروي، مع الا ما كانش عندك يعني شبكه يعني طرق ديال الربط الطرقي جيده، فغنبقاو دائما نتحدث عن يعني كي كيقولوا كتقولوا انتم الناس ديال السياسه كتقولوا بانه العالم القروي، تنميه العالم القروي، تخصيص مجموعه من البرامج للعالم القروي، كهرباء العالم القروي، ايصال الماء يعني الى العالم القروي. ونحن يعني هذا الشيء انا بديت كنسمعوا في اواخر الثمانينات، الالكتريفيكاسيون ديال العالم القروي، كهرباء العالم القروي. لازلنا الى حدود اليوم هناك بعض الاماكن ما وصل لهاش الضوء. نبقاو مع بوكماز، وانا هنا اتحدث عن بوكماز، وامامي يعني عندما اغمض عيني كما هنا وقيل انا لربما تاثرت بعض الشيء بالروايه اللي في الجنب ديالي ديال الصديق ديالي، مرة أخرى أعيد سيدي محمد بن سعيد وهي لهيب الجهات، لربما أستلهم بعض الشيء وربما شي حاجة كدوز ليا. قلت لكم وأنا أغمض عيني كيبان لي بأنه المغرب فيه كل بوكمازات، كل أيت بوكماز،
حيدوا الرباط، نبداو من الشمال، حيد طنجة المدينة، خرج على طنجة بواحد 3 كيلومتر من الشمال ومن الشرق ومن الغرب، غتلقى الروينة، غتلقى أحياء شعبية يعني فيها أشياء لربما ما كنشوفوهاش ولو في الأفلام ديال الخيال العلمي. تمشيو لتطوان، خرج على تطوان واحد شي شوية، نهبطوا للعرايش القصر وسير بعد مع قنيطرة مع الرباط. دائما هذه المدن الساحلية كاع كاملة كيف ما كان كيسميها المستعمر يعني المغرب النافع إلى حدود الدار البيضاء، توسعت دابا شي شويه ولا وصلت حتى لمراكش حتى الاكادير، ودابا الحمد لله الطريق هذا حتى للداخله. هاد الاشياء كلها جيده، ولكن راه خرجوا من الدار البيضاء، خرجوا على الرباط بواحد 5 كيلومتر كلها بوكمازات، خرجوا على مراكش بواحد 10 كيلومتر كلها بوكمازات. احنا شفنا ما حدث في الزلزال كان فين كان في احواز مراكش اي مداشر وقرى مراكش. يعني كيف يعقل أن ناس يعني باقنا عندنا كيعيشوا في هذا الوضع؟ هناك إقصاء. هذا الإقصاء يعني لو كنا يعني دولة يعني عندنا شيء من النخوة السياسية، أقول السياسية، نتحدث عن الدولة بالمفهوم السياسي. عندنا شيء من النخوة السياسية والأحزاب السياسية عندها شيء من المسؤولية التاريخية. لا، هناك بعض الأحزاب السياسية لا يعني تم يعني حلها ومشات بحالتها، لأنها تقلدت المسؤولية لأكثر من 3 أو 4 ولايات. ونعطيكم أمثلة يعني كل شيء المغاربة عارفة. أنا ربما غير غادي ندير لكم تذكير، غادي نقول لكم الحركة الشعبية من فوقاش وهي كتشارك في الحكومات. ودابا كنشوفوا الأمين العام يخرج ويتحدث كأن الحركة الشعبية يلا تخلقات البارح. غادي نقولوا حزب الاستقلال كأن كيخرج عاوتاني واحد داخل الحكومه وكيخرج لك من الجهه اللي ملهيه، من الباب اللي ملهيه، وكيقول لك كيفاش اللهم ان ظهر منكر، وشنو هادشي ديال الغلام وهذا الشيء اللي وقع. اودي السي محمد راك في الحكومه، راك نسيتي فيق، راك في الاغلبيه الحكومه، راه ما عندك ما دير دابا، خاصك تمشي بالعاطي الله مع الحكومه. هذا هو الانسجام الحكومي. نجد لكم احزاب اخرى، تقدم والاشتراكيه ساهمت في كل الاحزاب. شكون قولوا احزاب الاتحاد الدستوري يعني منذ يعني مفوقاش يعني الاتحاد الدستوري من 84، منذ نشأة ديال الاتحاد الدستوري 84 82. الأحرار منذ النشأة ديالو مع عثمان. جميع الأحزاب السياسية تقلدت المسؤولية. جميع الأحزاب السياسية كان آخر ما كاين وهما يعني اليميني اللي بغينا نسميهم ناخذوهم أولا الليبراليين اللي يعني هما الاتحاد الدستوري والحركة والأحرار، ومهم معهم شي جوج الآخرين ولا هكا، والناس اللي كيدير الأحزاب الحركة الوطنية، الاتحاد الاشتراكي، الحركة الشعبية، تقدم الاشتراكية والاستقلال، وآخرهم العدالة والتنمية جاء كحزب له يعني مرجعية، يقول بأنه مرجعية إسلامية، مع العلم أنه كل الأحزاب السياسية بما فيها التقدم والاشتراكية، فابن عبد الله هو الأول كيكون في المساجد، هو الأول في الصفوف الأمامية. المهم وهو أن هاد الناس، هاد الأحزاب السياسية ما هي مسؤوليتها؟ حنا كنتكلموا، واي واحد يعني ملي كنتكلموا على بوكماز هنا كانوا ممثلين داخل البرلمان لهذه المناطق. هاد الممثلين حتى باش من يعني لا نحملهم يعني اكثر من طاقتهم، لانه منذ التعديل ديال الدستور ديال 92 وعندما أعطي للعامل صلاحيات يعني العامل ديال الإقليم صلاحيات يعني واسعة، لدرجة أنه هناك من في بعض الكتابات والدراسات يعني أصبح العامل بمثابة يعني ملك صغير داخل العمالة، يعني هو الآمر الناهي. فالجميع يعلم بأنه كتكون هناك صراعات ونزاعات، ولكن مع يعني عفوا قدوم
جلالة الملك محمد السادس نصره الله وإعطاء ديك الدفعة الجديدة، ديك الدفعة القوية للمفهوم الجديد للسلطة، داك القرب ديالو من المواطنين، داك ربط المسؤولية بالمحاسبة، مجموعة من الأشياء. لكن كل هذه الأشياء جلالة الملك في الأخير كيجي في جوج ديال الخطابات ديالو ويقول، يعني وحدة في البرلمان ووحدة يعني لربما في خطاب العرش، قال جلالة الملك بأنه اللي ما قادش يشتغل فعليه أن ينسحب. هذا الخطاب الأول. والخطاب الثاني قال جلالة الملك لو أنكم يعني كتخدموا مصلحة المواطنين، فالمواطنين ما غادينش يجيو يتلقاو ليا ويجيو عندي ويطلبوا مني باش نقضي لهم المصالح ديالهم، اللي هي مصالح كي قال جلالة الملك مصالح يعني بسيطة وبسيطة جدا. فإذا بدينا كنشوفوا هذا الخطاب من المؤسسة الملكية اللي هي كمؤسسة ملكية مستعدة أن تحل مشاكل المواطنين، عندما نذهب ونجد أنفسنا يعني قدام يعني المؤسسات يعني السياسية من برلمان ومن مجالس بلدية وجمعية وقروية، نجد مشاكل كبيرة. هذا العالم القروي التهميش ديالو ما هو السبب ديالو؟ علاش عندنا بوكماز؟ واش بوكماز ماشي محقهم مدرسة؟ واش وليدات بوكماز ماشي مغاربة؟ واش نساء بوكماز ماشي مغربيات؟ واش الرجال ديال بوكماز يعني ماشي من حقهم حتى هما انهم يعيشوا عيشه كريمه؟ وكي قلت لكم راه انا كنسد عينيا وكنشوف بوكماز ماشي بوكماز اللي خرجوا، كنشوف بوكماز يعني في كل ربوع المملكه المغربيه. هذا ناقوس خطر، هذا ناقوس خطر. في هذه الحلقه فقط يعني بغيت غير نتفاعل مع هذا الموضوع. احنا كراديو الجاليه حتى باش نوصلوا يعني الصوت ديال الجاليه المغربيه بالمهجر باننا نحن مع كل المواطنين المغاربه، وكذلك يعني مع كل المعاناه ديال اي ديال يعني ابعد مغربي في ابعد نقطه. يعني نحن كجاليه ومن خلال راديو الجالية كنقولوا بأنه كرامة المواطن فوق كل شيء، وكرامة المواطن هي أنه 3 أشياء مهمة ولا رابع لهما: صحة، تعليم، وعدل. 3 أشياء كنظن بأن إذا تحققت 3 الأشياء المواطن، وكان مأكد منها، إذا كان المواطن في صحة جيدة أي عنده مستشفى، إذا كان هذا المواطن عنده تعليم جيد، وإذا كان هذا المواطن يعني هناك عدالة كتعطيه حقه بأنه لا خوف على المغرب. سنعود في حلقة خاصة بهذا الموضوع. هنا سأنتقل بكم إلى الموضوع يعني الثاني أو النقطة الثانية التي لربما أثارت انتباهنا وبشكل خطير جدا، وهي مسألة رجل الوقاية المدنية وما حدث له بعد اعتداء أحد الأشخاص عليه. هذا الرجل هو عاوتاني غنقولوا ضحية، رجل الوقاية المدنية غنقولوا عليه ضحية. نعم، ضحية من؟ ضحية واحد آخر طلع فوق واحد الشاطو واحتج، دار معتصم 17 يوم هو معتصم، كيقول لهم بغيت ديروا التشريح ديال الجثة ديال الأب ديالي، عندي الشك بأن الأب ديالي مات يعني في ظروف ماشي هي هذيك. 17 يوم لا أحد تحدث معه، واخيرا جاو الناس ديال الوقايه المدنيه، وصل عنده واحد ديال الوقايه المدنيه، وانتم شفتوا الفيديو كاع كاملين. انا ما باغيش ندير وصف، هادشي اللي شفتوه انتم في الفيديو من خلال راديو الجاليه. يعني اجوا نطرحوا بعض الاسئله بسيطه جدا. يعني كيف يعقل ان رجل في حاله هستيريه وطالع عنده رجل وقايه المدنيه في السلوم ديال الشاطو، ملي وصل عنده الفوق بدا كيضرب فيه ولوحو من الفوق، ودابا رجل الوقايه المدنيه يوجد في حاله خطيره لدرجه انه هل نحن عاوتاني غادي نقول مره اخرى، كانت اينكم يا حكومه 2030 والمونديال؟ نحن مقبلون على المونديال وعلى وكتبينوا التصاور والمغرب زوين وجيلان داير تغنيه حاله والروينه والقيامه،
وعندنا جهاز اسمه الوقاية المدنية غير مجهز بآخر يعني خاص يكون مجهز. عندك خاص الأسطول، ماشي خاص يكون عندنا جهاز أسطول ديال الوقاية المدنية. راه أسطول لحقاش راه ملي غتنظم كأس العالم راه خاص يكونوا يعني طائرات مروحية ديال الوقاية المدنية. غتقولوا لي عندنا طائرة مروحية فين؟ عندنا وحدة في الدار البيضاء وعندنا وحدة في الرباط. لا، راه خاص يكونوا طائرات، خاص تكون على الاقل اضعف الايمان، يعني كل منطقه يعني على بعد كل 30 ولا 40 كيلومتر تكون تغطيه ديال طائره خاصه ديال الوقايه المدنيه. اسيدي ما كانش ديال الوقايه المدنيه جيبوا ديال الدرك الملكي، ما كاينش ديال الدرك الملكي جيبوا ديال الامن الوطني، ما كاينش ديال الامن الوطني جيبوا ديال القوات المساعده، جيبوا ديال اي حاجه، لانه ما يمكنش يطلع رجل الوقايه المدنيه في يعني عندك السيد اللي في حاله هستيريا لدرجه انه انهال عليه بالضرب ولاحوا من الفوق. هذه مسؤوليه من سيتحمل هنا المسؤولية؟ لو يعني هذا الرجل مسكين في حالة خطيرة، هذا رجل الوقاية المدنية، ونحن نعلم كيف يشتغلون هاد الناس ديال الوقاية المدنية، وكنظن بأنها جات الظروف باش حتى يعاد لهم الاعتبار. حتى هذاك السيد اللي كان الفوق وكيطالب بمجموعة كيطالب بالتشريح ديال الجثث ديال الأب ديالو، هل اللي قلنا قبيله هو أنه العدل يعني لما كاينش عدل مشكل. يعني واش عندنا ناس اللي كيعرفوا ينيغوسيو في هذه الحالات، كيجيو ويقدروا يناقشوا مع السيد ويتكلموا معاه ويقنعوه؟ واش عندنا ناس مؤهلين في كل الاجهزه، في داخل الامن وداخل الدرك وداخل يعني في اي حاجه عندنا يعني في كل الاجهزه؟ عندما تقع كوارث من هذا النوع خاص ناس كيكونوا مختصين غير في الحوار مع هذاك الشخص، وهناك طرق وتكتيكات ومجموعه من الاشياء اللي كنشتغلوا بها باش نوصلوا لهذاك السيد، نموبيليزيوه ونشدوه ونوقفوه، وما يكون ما هو ياثر يعني يشكل خطر على حياته. ما رجل الوقايه المدنيه حتى هو نضيعوا فيه، ضعنا في جوج. رجل الوقايه المدنيه يوجد في حاله خطيره وهو لاح راسه وانتحر. في الاخر كيخرجوا علينا بعض الجرائد الإلكترونية قال لك ما عرف هذاك راه كانوا كيسميه أبو الوحوش بأنه كان أحمق، كان وهذا. أنا سمعت الفيديو، الرجل يتحدث يعني ما قال حتى شي حاجة، كيقول كلام معقول. قال لك أنا كنطالب بالتشريح ديال الجثة ديال الأب ديالي لحقاش سمعت مجموعة ديال الحوايج، والأب ديالو كان جندي، وقال بأنه أطلب يعني وأتقدم بين أيادي جلالة الملك. وهل هذا أحمق؟ هل هذا أحمق؟ يعني حتى أنه لا زال له أمل. هذا يعني بقات له تقريبا 4 ساعات وينتحر، ياخذ قرار ديال الانتحار إلى حدود هذه الكلمة اللي كنقول لكم، يعني أنني أتقدم بين أيادي جلالة الملك. لا زال له أمل باش شي واحد يتكلم معاه ويعطيه ذاك الباب، يقول له صافي ولدي غير نزل، حنا غنطلعوا عندك، قلنا المشكل شنو هو يا، وكنعطيوك وعود وكنعطيوك هذه. فعندما يعني طلع وزاد ولقى راسو بانه يعني اكثر تورطا من اللي اعتاد على رجل ديال الوقايه المدنيه، فما بقاتش له يعني ما بقاش عنده باش يرجع باللور كي كيقولوا مارشارير، فزاد برك صافي وقال بانه هذه هي الاخره، وتلاح وتوكل على الله ومشى في حالاته. الله يرحمه. ورجل الوقاية المدنية نتمنى له الشفاء العاجل. سؤال، الناس ديال الجالية ملي كتوقع شي حاجة بحال هكا، الله يجازيكم بخير، كنشوفوا تغطية في وسائل الإعلام الرسمية، كنشوفوا زيارات مع عند مسؤولين، كنشوفوا إقالات ديال المسؤولين. في المغرب هذا الشيء راه ما كاينش. يعني كيف يعقل أن جلالة الملك يعني في دائما كنعطيو المثال بجلالة الملك الصراحة، والله العظيم أنا كنقولها وأقولها يعني بحرقة وأقولها بحب وشغف، والله العظيم ثم والله العظيم. المغاربة يعني يعشقون ملك ديالهم ويحبون ملك ديالهم، لأنهم يعني هما حماة الوطن، والملك كذلك هو الضمان الوحيد اللي عند المغاربة باش كيقولوا هناك أمل، ستكون ردة فعل أكيد من رجل اسمه محمد السادس ينتمي إلى أسرة شريفة وهي الأسرة العلوية. ناس مرتبطين بالأرض، شعب مرتبط بأرضه، ولكن راه ولات عندنا واحد الفئة في المغرب وطنها هو رأس مالها، وطنها هو يعني شحال عندها في البنكة، تنتمي إلى وطن المال. بل
الأغلبية الساحقة للشعب المغربي، فهما وطن ديالهم هي الأرض ديالهم، هي الثقافة ديالهم، هي التقاليد ديالهم، هي الملك ديالهم، هو العرش ديالهم، هي 14 قرن من الوجود، في حين هناك ناس وطنهم هو رصيدهم داخل البنك والأموال ديالهم اللي ممكن يحولوها بين عشية وضحاها. ولا وطن لا يؤمنون بالوطن، يؤمنون يعني الأرصدة البنكية. فقلت جلالة الملك كيف يعقل أنه أعطى الدم دياله في مجموعة من المحطات، كان من اللباقة هذا الرجل الوقاية المدنية تكون زيارة من أحد المسؤولين داخل الحكومة. ولماذا لا يعني السي عبد العزيز أخنوش، ولماذا لا يعني هو تكون بعض البوادر اللي كتبعث برسائل مهمة. بغينا نشوفوا يعني هاد الناس ديال بوكماز، بغينا نشوفوا ناس مشاو عندهم للدوار وجالسين معاهم ناس مسؤولين كبار، مسؤولين لحقاش من كيقول لك اللي عضو الحنش كيخاف من الحبل. وكنظن المغرب بأنه عاش حالة وما بغيناهاش تعاود تعاش مرة أخرى، لأنه المرة الجاية غادا تكون أخطر وأخطر. وهنا غادي نختم الكلام ديالي ونختم هذه الحلقة ديال اليوم، نختم هذه الحلقة بما سأقوله الآن. وهنا أنا ماشي كان بالعكس، أنا لي اليقين التام بأنه المغرب في مأمن. لماذا؟ لأن هناك التحام ديال الشعب مع والعرش، هناك التحام، وهذا الالتحام هذا من الصعب جدا جدا على أي واحد المساس به. ولكن وصلني واحد الفيديو في الواتساب، واكيد كيف ما وصلني انا هذاك الفيديو في الواتساب غيكون وصل للمغاربه كاع كاملين، المغاربه كاع كلهم شافوه. شاب مغربي من داخل المغرب يوجه رساله الى جلاله الملك ويقول له التالي بالدارجه، كيقول له: يا جلاله الملك، فينك؟ راه حنايا تحقرنا بزاف، جلاله الملك راهم تعداو علينا بزاف، قلنا فينك يا جلاله الملك. هناك أشياء أخرى، الفيديو راه وصل عندكم وراكم شفتوه، وهذا ما يخيفني أنا كذلك، لأنه الناس يطالبون بتدخل الملكي، وهذه كنظن بأنها رسالة قوية إلى الأحزاب السياسية. بقى لكم سنة إلى سنة ونصف للأحزاب السياسية، وأنتم دخلتم قبل عام ونص يعني في الحملة الانتخابية السابقة للأوان. فكروا في البلد، الوطن قبل كل شيء. لربما الأحزاب السياسية غادية جاية، الأمناء العامون غاديين جايين، يعني الكراسي الوزارية الدوام لله وحده، ولكن الأوطان لا تموت. فكروا في الوطن. وفي الأخير سأقول لكم ومن خلالكم هنيئا لأخي وصديقي وللأستاذ محمد بن سعيد، ونتمنى له التوفيق على روايته الجميلة لهيب الجهات. وأظن أخي محمد بأن هذا اللهيب أن لا يصيب يعني وطننا الحبيب. فشكرا إلى كل المستمعين والمستمعات مع برنامج وراء الستار مع جواد. ولا تنسوا الاتصال بالرقم 603 22 0707 خارج إسبانيا 0034 603 22 0707. شكرا وإلى اللقاء.